شعرك صعد، قعد الناس وما قعد، والمسرح يقلك بعد ضيق يا القمر، هيز يا القمر، ويا الهوى شعرك صعد. جبار الغالي، تراجي ما تضاعن. خوش بنيه، بس هواي تصرفين تراجي. حياتي، ليش تبكين؟ تراجيها ضاعن بيك قطه. يعني الا شيلنا. تشيلون يعني تشيلون. تقبل منو تشيلنا؟ انا على الاول يشيلكم والله. هاي ايش بيكم ضايجين؟ شيخ، ماكو. مو عيب خواتك موجودات؟ هلا برفعة راسي. قعد الناس وما قعد، والمسرح يقلك بعد ضيق يا القمر، هيز يا القمر. لا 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 لا. واخيرا راح ننجمع بقفص واحد. راح نعيش بقفص واحد. القروده يزعلون. لك شبيك؟ ما تقول شبيك؟ بايسكل ما تعرف السوق؟ لا، عش تعرف السوق؟ بس طيارة. والله كابتن. انت فرحانة بخطوبتك؟ يما، ليش ما مبين على وجهي؟ لا، هو مال ما مبين ما مبين، هو هذا صح طبعا. شامك، شو لا تحكين على انوثتي؟ وش يا انوثه؟ هو غير مسجله بالجنسيه لا شعار اخر، ايش بيج؟ دير بالك مني، انا الباشا وعلاقاتي فوق. واني الشيخه وعلاقاتي فوق الفوق. شكم قاعدة من الصباحيات؟ عيني، عندنا تمرين. اي تمرين. وهاي القفلة. يدري المنتخب ما متمرن بقدهن. بس لك، شلون ما ننام، ما نحلم، ما نرتاح؟ عزلنا للمركز. والله لو تأجر محلات هواي احسن. شيخ مطوري كلفني اخطب لبنيه عندكم اسمها صخله. مطورها؟ مطوري. صدفة عندنا. صدفة صدفه. احلى بنيه عندي. صح لنا اياها بس. ام صوص. نصوص؟ لا، اكو غلط بالموضوع. صيح عمتك بابا، روح امشي، يلا ولي، روح صيح عمتك. ها، هذول البنغال مشكله. روح بابا سيها عمه، روحي. اني صدفة؟ بقى بحياتك اخوي. قلت لك يما احبه. بالك بيوم من الايام تحبين، حب الغجر بلوى يا فضه. جمهور العزيز، انتظروني على مسرح سميراميس في مسرحية عرس الغجر. أخوكم الفنان عمار العرب.